احكي لنا عبيبر كش كان كش عبيبر كش كان كش فيش طيارات جايه انا من بعد التربيه طاحت وباقي غير على الطلاب طاحت. ما جيت انه انا عندي واحد هاي شغل كوكس عالي قاعد فيه عري انا صوتي ديري الطياره جات من ثم هبطت بالجناح تاعها بالجناح قاص ديريكت بالجناح ثم كي شعلت في الاخر هذاك تسمى خلاص ديك تربي وخلاص صوتي شاهدوا الحمد لله على ما تزوج